سائل يسأل: هل يصح للحاج أو المعتمر إذا كان يطوف أن يدخل من حجر إسماعيل أثناء طوافه؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. أولا لابد أن ننظر أولا في قضية تسمية الحجر بحجر إسماعيل. هذه التسمية من الأسماء، أو هذا الاسم من الأسماء التي درجت على ألسنة الناس، وإلا فالحجر لا علاقة له بإسماعيل عليه السلام، ولا علاقة له بإبراهيم عليهما السلام، وإنما أحدث هذا الحجر وبني بعد وفاة إسماعيل ووفاة أبي عليهما وعلى نبينا الصلاة والسلام. معلوم في حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه في صحيح البخاري أن إبراهيم عليه السلام عند أن بنى البيت، كما في قول الله سبحانه وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت، أن الله سبحانه وتعالى أمره أن يبني البيت في بقعة دله عليها. وإذ يعني بوأنا لإبراهيم مكان البيت، وإذ أرشدناه وهديناه وأعلمناه مكان البيت. وكما في قوله سبحانه وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم. فإبراهيم عليه السلام الصحيح أنه هو أول من بنى البيت ووضع قواعد البيت كذلك، لأن في قوله سبحانه وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. دل ذلك في هذه الآيات في ظاهره على أن إبراهيم عليه السلام هو أول من بنى البيت، وهذا على خلاف كثير من الإسرائيليات التي وردت بخلاف ذلك. فقد جاء فيما رواه وذكره القرطبي رحمه الله تعالى عن أبي جعفر الباقر قال أن الملائكة هي التي وضعت أساس البيت. وجاء عن بعض السلف أن آدم عليه السلام هو من بنى البيت وبناه من 5 أجبل، من 5 جبال، من جبل طور سيناء وجبل حراء وجبل طور زيتة وجبل الجودي وجبل لبنان، فجمع الحجارة من ذلك. كل هذه إسرائيليات. وكما يذكر الحافظ ابن حجر رحمه الله الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى قال: وهذا من الإسرائيليات، وقد أمرنا في الشرع بعدم تصديقها أو تكذيبها إلا ما جاء في الشرع، إلا ما جاء شرعنا بتصديقه. فإبراهيم عليه السلام لما بنى البيت بناه بناء كبيرا يشتمل ويحتوي الحجر الموجود الآن، وجعل بابين للكعبة، والباب ملصق بالأرض من أجل أن يدخل الناس من باب ويخرجون من الباب الآخر، باب غربي وباب شرقي. بنى إبراهيم البيت على ذلك، ولما ارتفع الجدار أتى له إسماعيل عليه السلام بحجر فقام عليه حتى أتم البناء. ومن العلماء من قال هذا الحجر كذلك والذي نادى عليه إبراهيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق، أنه قام أيضا على هذا المقام. وليس هناك ما يدل على ذلك، ولكن المشهور أن المقام هو الذي قام عليه إبراهيم في إتمام صرح الكعبة، حتى أتم إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام البناء، وأذن في الناس بالحج، وأقبل الناس من كل واد ومن كل فج عميق، ومن كل فج عميق يعني من كل طريق بعيد. استمر ذلك إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم. يذكر ابن إسحاق رحمه الله أنه كان النبي صلى الله عليه وسلم في سن 35 تقريبا، وقد تهدمت الكعبة، ويقال أن امرأة كانت تجمر الكعبة فتطايرت شرارة فاحترقت. هنا بدأت قريش تفكر في بناء الكعبة، وكانت هناك حية كما يذكر ابن إسحاق تخرج من بئر قريب فتتشرق عند جدار الكعبة، يعني تقف في الشمس، وإذا اقترب أحد الناس منها فغرت فاها، فكانوا يهابونها ويخافون منها.
وفي تلك الآونة تكسرت سفينة لتاجر من الروم، وألقى البحر الخشب إلى الساحل، وهناك نجار قبطي يعمل في مكة، فقالوا إذا معنا المال وهذا النجار، وأتى الله بهذه الأخشاب، فبدأ يفكرون في بناء الكعبة، ولكنهم يخشون الحية، حتى جاء طائر فأخذ الحية وألقاها بعيدا. قالوا إذن قد رضي الله عن بنائنا للكعبة. ومن هنا اتفقت قبائل قريش، بنو هاشم، بنو عبد مناف، وهكذا القبائل، من أجل أن نبني الكعبة، وكل قبيلة أمسكت بجدار، يعني بنو عبد مناف ومعهم بعض الفصائل والقبائل في جدار الباب الشرقي، وآخرون في الجانب الغربي، وآخرون، وهكذا. وبدأوا بالفعل بناء الكعبة. قبل البناء قضية الهدم. انظر إلى قريش، يعني هم كفار ومع ذلك يعظمون البيت، يعظمون البيت، وهم يشركون بالله، هم يشركون بالله، يعظمون البيت. والله تعالى ذكر تلك الآية تبكيتا لقريش: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. هذا من باب تبكيت قريش وتقريع قريش أن الله دل إبراهيم على البيت وطهره من أجناس الشرك والكفر، وأنتم ضللتم الطريق وعدتم إلى الشرك، ومع ذلك يعظمون البيت. وكانوا يعظمون، قد تجد هذا التعظيم أعظم من تعظيم بعض المسلمين للبيت. فلما أرادوا الهدم قالوا: من يجرؤ أن يهدم في الكعبة؟ فقام الوليد بن المغيرة وأمسك بمعول وقام يكسر، فكسر في اليوم الأول وهدم في اليوم الأول. قالوا: إذا نتركه، فإذا ذهب إلى بيته وأصبح حيا سليما فعند ذلك نتم الهدم، وإن أصابه مكروه أو شر قد علمنا أن الله قد سخط على ذلك ونكمل بناء ما هدمه. في رواية لابن إسحاق أن أحد الناس كذلك عند أن كسر قطعة من الحجر الأول تطايرت ثم عادت. قال: أيها الناس، لا تدخلوا في بنائها مالا من ربا ولا مهر بغي ولا مالا من ظلم. سبحان الله، كفار وعلموا أن الله تعالى إن الله طيب لا يقبل إلا طيبة، فقال: لا تدخلوا مال ربا. وقد تجد البعض الآن وما ليس فيه مشكلة أن يدخل المال الحرام في بناء المساجد، في بناء المساجد. الشهيد لما وجد الوليد قد خرج عليهم وأمسك بمعوله من أجل أن يهدم، تجرأوا وقاموا بهدمها. وبعد أن هدموا وصلوا كما يقول ابن إسحاق إلى حجارة خضر متماسكة متلاحمة، فوضع المعول بين حجر وأخيه وأراد أن يرفعه، فارتجفت مكة، فتوقفوا وبنوا على تلك القواعد التي بناها إبراهيم عليه السلام. قصرت بهم النفقة، لم يعد معهم مال من أجل أن يبنوا تلك المساحة على بناء إبراهيم عليه السلام، فقالوا: إذا نبني بما نستطيعه، والباقي بحدود وقواعد إبراهيم عليه السلام نفعل عليه حجرا يحجر بقية الكعبة، من أجل أن يعلم أن هذا الجزء وهذا المكان هو من الكعبة نفسها. وصار هذا هو الحجر. إذن هذا الحجر لا يعرف إبراهيم ولا إسماعيل عليهم السلام. ورفعوا الكعبة ورفعوا الباب، وكان القرشي يجلس على الباب ولا يؤذن لغير القرشي أن يدخل الكعبة. فإذا أراد أحد غير القرشيين أن يصعد إلى الكعبة خدعوه وقالوا: هات يدك. فإذا مد يده وكادوا أن يرفعوه وأن يرتفع تركوه، فسقط على إسته.
يعني ليست هذه مكانتك. فمن تجبرهم وتكبرهم منعوا الناس أن يدخلوا ورفعوا الباب إلى هذه المساحة. وبالتالي النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن أتموا البناء، وقصة الحجر المعروفة في وضع النبي صلى الله عليه وسلم وتحاكمهم إليه إلى آخره، هذه من القصص المشهورة في السيرة يعني. الشاهد من هنا قال العلماء الأصل في الطواف أن يطوف الإنسان حول الكعبة وأن يجعل الكعبة عن يساره، والشوط لا يكتمل إلا إذا كان حول الكعبة، يبتدئ من الحجر وينتهي عند الحجر. وهنا في خلاف بين أهل العلم، يبتدئ بمعنى أن يكون محاذيا للحجر ببدنه كله أو بجزء منه، وكان في خلاف بين أهل العلم، كان هناك خطان عند الحجر من أجل أن يقف فيما الإنسان إذا ما حاذ الحجر، وبعد ذلك رفعوا الخط هذا. وحتى كان الشيخ العثيمين رحمة الله تعالى عليه يتمنى أن يبقى هذا الخط، لأن الذين رفعوه كانوا يقولون نحن نريد أن نرفع الخط لأن الناس يقفون عنده عند الإشارة فيعرقل السير. فمن العلماء كالشيخ العثيمين قال إذا رفعنا الخط هذا سيقف الناس عدة مرات لأنهم لا يعرفون أين المكان الذي يقفون فيه، فجماعة سيقفوا هنا ويشيروا عند الحجر، وجماعة يقفون في مكان آخر ويشيروا عند الحجر، وهكذا فيتكرر الوقوف فيحدث ازدحاما أكثر، وهذا واقع. الشاهد فلا بد أن يجعل الكعبة عن يساره وأن يطوف من خلف الحجر. أما إن جاء الإنسان في أثناء طوافه فدخل من الحجر، إذا دخل الكعبة إذا لم يكتمل شوطه، وهذا الشوط باطل. فإذا أتم الأشواط السبع فهي في حقيقة الأمر ليست سبعا، وعليه أن يأتي بالشوط الذي دخل فيه من الحجر. طيب الصورة المنهي عنها ماذا؟ التي لا تجوز للإنسان. الحجر له بابان، باب من جهة الشرق وباب غربي. إن دخل وأتم الطواف من الداخل فقد أخطأ. أما إن دخل فصلى مثلا أو دخل ثم خرج وأتم فلا بأس في هذه الحالة. أما إذا دخل في أثناء الطواف واحتسب شوطا من داخل الحجر فهذا الشوط يكون ملغى، يكون لاغيا، والله أعلم.